سلام. هذا واحد القفطان بالراندا طرز الرباطي، توب كريب ما شاء الله طايح. ها انتم تشوفوا الطريزه كي جات فيه ما شاء الله، الرنده حتى لتحت gourmette، خدمة متقونه، توب ما شاء الله، طريزه وتنبات. عندك في الكميمات حتى هما دريس وطريزات، يعني قفطان خفيف ما شاء الله وفي نفس الوقت حلو. اللوين راه هذا هو اللون ديالو، يعني واخا الكاميرا ما عطياش حقه ولكن هذا هو اللون ديالو، يعني pistache فاتح تيجي روعه ما شاء الله، خفيف. والرنده راه ما تتكملش، راه خدمة متقونه، واخا تصبنيها صبن ورد بلا ما تصلحي، يعني خدمة متقونه وفي نفس الوقت الطرزه راه طرزه ديال اليديه، انا ماشي طرزه ديال الكمبيوتر ولا سواقيه ولا، يعني راه غتصبني وتلبسي.